كم هاوس دي؟ ما هاوس عثمان هاوس عثمان هاوس بلنا زي سرني ذا زي لحظة ما شكرا ألف يا برادة قارس زيرو كده صبروا كده كم يو دي نور الله تقول شيء هذه أستاهل سرتي أبو هاتيك زي غير صبروا كده شاك يا شاك هذا سيدي هذا رئيسل يا عليكم لगा सजाद पे लगा था गड्डी लगा पंजा वाला पंजा हाँ वो